والواو في ألفات كالزكاة ومشكات منعت النجاة واضح صورا. اضافت کے ساتھ ہو تو الف آئے گا. وفي الصلاة الحياة وانجلى ألف المضاف وولف في حسب العراق حیاتی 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 تب الف آئے گا. حياتكم حياتنا صلاتي صلاتهم حياتكم في ألفات المضاف والعميم بها لدى حياة زكاة واو من خبرا. وفي ألف صلوات خلف بعضهم والواو تثبت فيها مجمعا سيرا. باب رسم بنات الياء والواو.